السلام عليكم مشاهدين دياولي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هاني، نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. هاد النهار هذا غندير معكم فيديو جديد ان شاء الله يا ربي. واحد الفيديو اللي كان رائع. مشيت انا وبنت اختي للبحر، دوزنا واحد النهار اللي كان غزال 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 بزاف. كما كتشوفوا معايا البحر كان خاوي شويه وكان زوين الصراحه. كنصح اي واحد بغى يمشي للبحر يمشي له اما في العشيه تيقرب يقرب القرب، ولا يمشي له الصباح بكري. احسن حاجه يعني كتلقاي الهواء نقي، كتلقاي البحر زوين بزاف الصراحه. كما كتشوفوا معايا كانوا الناس قلالين، ما كاينش الناس بزاف، وانا كيعجبني البحر يكون هكا، ما كيعجبنيش البحر كيكون عامر بزاف. كنشكركم بزاف بزاف على المشاهده ديالكم، على لي لايك ديالكم، على التعاليق ديالكم الزوينين. شكرا لكم بزاف وبزاف، وكنبغيكم كاملين من القلب. واللي اول مره كيشوف الفيديو يدير لينا ابوني ويدير معنا اشتراك، ومرحبا بكم كاملين. احسن حاجه هي الانسان يمشي للبحر كيحس بالراحه النفسيه، مع داك الصوت ديال الامواج. اروع مكان واحسن مكان هو البحر. وغادي نخليكم مع تتمة الفيديو، شاهدوا الفيديو حتى الاخر وتستمتعوا بهاد الطبيعه وهاد الجو اللي هو زوين بزاف. يعني سبحان الله الخالق. خليكم مع الفيديو حتى الاخر.
كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. الى فيديو قادم ان شاء الله يا ربي، واللي ما شاركش معنا يشارك معنا. ما تنساوناش من لي لايك ودوك التعاليق ديالكم الزوين اللي كيحفزوني وكيزيدوا بيا القدام. شكرا لكم بزاف وبزاف. اللقاء.